السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديالي اليوم. كما شفتوا البنات معايا، عندي واحد الضياف غدا ان شاء الله. اليوم وجدت ليهم واحد ثلاثة ديال الدجاجات، غنحمر ليهم الدجاج. هانتوما كتشوفوا البنات، غسلتهم، ضربت ليهم فركه مزيان. هانتوما كتشوفوا البنات، صافي غسلت هادو الدجاجات ديالنا مغسولين مزيان صافي. وهادو كما عرفتوا الكبادي، راه الكبيدات وداك الشيء. المهم هادي البنات الشرموله ديالنا ديال الدجاج باش غادي كنشرمو الدجاج ديالنا. كما كتشوفوا معايا البنات، عندي هنا سكنجبير والثومه وحامضه مصيره، النص ديالها خويت غير اللبه ديالها اللي لداخل، والنص ديالها درتو هكا. عندنا قزبر ومعدنوس، عندنا سكنجبير، عندنا الخرقوم، عندنا شوية ديال التحميره والبزار صافي البنات، وشوية ديال الملحة والزيت. غادي نخلط البنات هذه هي الشرموله ديالنا، غنخلطها بحال هكا مزيان صافي البنات، وغادي نشرمل الدجاج ديالنا. وخليوكم معايا، انا دائما معاكم. كيجي مواتي بزاف البنات الدجاج ديالنا بهاد الدغميره ديالو، كيجي مدغمر. نشارك معكم غدا ان شاء الله ملي غادي نطيبوه، نشارك معكم الطيب ديال الدجاج ديالي. بصراحة البنات ما عمري طيبت هكا الدجاج بالكسرة، ديما كنطيب غير وحده جوج، هاد المرة هادي غنطيب ثلاثة. دعيو معايا الله يصدق ليا الدجاج يجيني الطياب زوين. انا كنعرف نطيب، ولكن الكسرة ما عمرني طيبت بزاف. وصافي البنات، هادو هما الدجاج ديالنا. دابا غادي نبدا نشرمل الدجاج ديالنا بحال هكا. نتوما كتشوفوا البنات، غادي نشرمل وحده بوحده. بصراحة البنات غادي نقطع بما نشرمل الدجاج ديالنا ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا كيفاش. نشرمل دابا وحده بوحده، خليكم معايا البنات، انا دائما معاكم. صافي البنات، كما كتشوفوا معايا هانتوما البنات، انا شرملت هذوك الدجاجات ديالنا. ها هما عندي هنا ثلاثة ديال الدجاجات، هانتوما كتشوفوا البنات، شرمتهم في الحامض مصير والثومه والقزبر ومعدنوس والخرقوم والبزار والسكنجبير والملحه والحامض المصير وشوية الزيت صافي البنات. غنخلي دابا هاد الدجاجات ديالنا يباتوا هنايا وغنبيتهم في الثلاجة. راكم عرفتوا البنات دابا الصهد بزاف، يباتوا هنا باش يشربوا الاقامة ديالهم مزيان حتى الغدا ان شاء الله. عاد غادي نصبهم باش نطيبهم. غدا جايين عندي الضيافة البنات، كما كتعرفوا معايا غدا كاينين الضياف صافي. هذا هو الدجاج ديالنا، وتا غدا ان شاء الله البنات ملي نصب الدجاج ديالنا غادي نشارك معكم الدجاج ديالنا، وغادي نشارك معكم الحطه. يا ربي نتفكر، دعيو معايا الله نتفكر ما ننساش البنات، نشارك معكم كلشي. راكم عرفتوا ملي كيكونوا الضياف جايين كيكون stress، ما كتحسيش ما كتفكريش شنو خصك ديري وشنو ما ديريش. المهم البنات حتى الغدا ان شاء الله وانا معاكم نوريكم الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا كيفاش جا. كما شفتوا معايا البنات، دابا انا طيبت دابا الدجاج ديالنا. ها نتوما كتشوفوا البنات، دابا راه برد. غادي نهز البنات الدجاجات ديالنا كما كتشوفوا معايا صافي. غادي نهز البنات الدجاجات ديالنا وغادي نحيدهم، غادي نديروهم في الصينية وغادي ندهنهم بالزبده باش ملي يقربوا يجيو الضيف باش ندخلهم للفران يتحمروا صافي. وهنا البنات هاد المرقه ديالنا كما عرفتوا ضروري ما غادي نخوي عليها البصله. انا قطعت واحد الكمية ديال البصله غادي نوريكم. هانتوما كتشوفوا قطعت هاد الكمية ديال البصله، واحد نص بانيو ديال البصله صافي البنات. هو اللي غادي نكبوه، غنحيد الدجاج ديالنا وغنكب هاد البصله ونحطها هنايا كما عرفتوا باش تدغمر مزيان، باش تجيني الدغميره زوينة صافي البنات. هذا هو العشاء ديال الضياف ديالي اليوم. ايوا واش غدير البنات، كنديروا الواجب وصافي. راك عارفتي ضروري مرة هكا مرة هكا صافي. خليكم معايا البنات، انا دائما معكم حتى نوريكم الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا كيفاش غادي يجي. هذا الرز ديالنا البنات انا سلقته، الرز الصفر، هذا الرز ال glacé، باش غادي نصايب شليضه ديال الرز، وغادي نصايب شليضه ديال شليضه الاخرى عادية. وخليكم معايا انا دائما معكم صافي البنات. كما شفتوا معايا هانتوما كتشوفوا البنات، انا خرجت الدجاجات ديالي دابا من الطنجره. هما هادو ثلاثة دجاجات كما عرفتوا البنات. هاد الكبادي غادي نقطعهم طريفات وغادي نكملهم مع الدغميره. هادو هما الدجاجات ديالي، هانتوما كتشوفوا البنات جاو طايبين وزوينين وزوينين بزاف، وطالعه واحد الريحة غزاله والله العظيم ما شهيتكمش فيها البنات. هادو هو الدجاج ديالنا ديال اليوم ديال الضياف ديالنا. صافي وهنا البنات اللوز ديالنا كما عرفتوا فسختو وقليتو باش غادي نزوق به، وهاد الكبيدات هما غنقطعهم وعاد مع الدغميره. واجيو تشوفوا معايا، هانتوما كتشوفوا البنات ها هي دابا الطنجره ديالنا لحت فيها البصله. صافي غادي نخلي البنات البصله ديالنا طيب وتدغمر لينا مزيان باش تجي الدغميره زوينة وزوينه بزاف. ايوا صافي البنات خليوكم معايا، انا دائما معاكم. بما نسالي البنات هذا الدجاج ديالنا دابا غادي ندهنو الدجاج ديالنا دابا البنات غادي ندهنو بالزبده، وباش ملي يقربوا يجيو للضياف نقرب نحط ندخلو للفران يتحمر يشد اللون ونرجع معاكم. دعيو معايا الله ما ننساش ما نتلفش ملي يجيو الضياف، نصور لكم الشكل النهائي التفصيل وال dressage وداكشي. عندك عنسه حيت انا غير كنشوف الناس كنتخلع وكنتلف كنسى كلشي.